غتكتب 06 اولا 07 وتكمل ودير login وغتحط النمرة وبطبيعة الحال ال mot de passe اللي انت تسجلت بهم. المهم هذه هي الواجهة الرئيسية ديال الموقع. اول حاجة غتوجه لها هي هذا ال profil اللي عندك هنا الفوق، ديك العلامة اللي حدا داك الجرس غتكليكي عليه، تما غيعطيك ال profil الشخصي ديالك انت. العملية الاولى اللي غادي دير هي انك تاخذ ليه واحد ال screenshot. المهم راه ضروري هادشي اللي كنقول لك، تاخذ screenshot لهذا ال profil هذا. ثاني حاجة غتهبط الخانة ديال withdraw address، withdrawal address غتكليكي عليها باش نديرو اضافه للمحفظه ديالنا اللي غادي يوصلنا فيها السحب. المهم المحفظة راه كتكون ديال USDT TRC 20، حيت كاين جوج، كاينه ال ERC وكاينه TRC. حنا غادي نخدمو ديما ب TRC، وراه اغلب المواقع كيخدموا غير ب TRC. غدير لنا واحد ال add address باش تجيب رابط المحفظة ديال TRC 20 ديالك. غتوجه ل Trust Wallet اولا Binance اولا اللي عندك. حنا غنديرو الشرح ب Trust Wallet. غتكليكي على receive الفوق باش تطلع لك هاد القائمة ديال العملات اللي كاينه داخل هاد المحفظة هادي، وحنا غادي نخدمو بالعملة ديال Tether اللي هي هادي معلم عليها بالاخضر. غتكليكي عليها، غدير هنا copier، ومباشرة كتنسخ الرابط ديالك وكترجع للموقع وتحط دير ليه coller في الموقع وغادي دير ليه add. مباشرة بعد ما دير ليه add غتاخد ليها حتى هي screenshot لهاد المحفظة هادي. فاش كدير رئيسية غتختار يا اما تيليجرام او لا واتساب، المهم اختار واحد فيهم. انا غادي ندير الشرح من تيليجرام وغادي نعاود ندير الشرح من واتساب. دابا غادي نبداو بالشرح ديالنا من تيليجرام. غتكليكي على تيليجرام غيوجهك مباشرة للتطبيق ديال تيليجرام، غتفتحو عادي غيوجهك عند الدعم ديالهم. وواحد النقطة مهمة بالنسبة للموقع، راه السحب يا اما عن طريق انك دير ايداع، والايداع كيبدا من 50 USDT اولا 50 دولار، يا اما ديرو انت يا اما يديرو شي واحد اللي يشارك معك في الفريق. اولا الحل السهل اللي بلا ايداع بلا والو هو انك دير دعوه ل 30 شخص من المستوى الاول، وضروري ان دوك الاشخاص كلهم نفس الخطوات اللي درت انت بداية من التسجيل، انك كتسجل وكتاخذ screenshot ال profil ديالك وكدير اضافه للمحفظه، حتى هما يديروا نفس العملية. المهم بعد ما دير الاضافة للمحفظه غتمشي للخانه ديال استراتيجي، غتلقاها الفوق، تلقى معطوك هذا الروبو اللي فيه 60 USDT اولا 60 دولار. المهم باش تضمن ان الحساب ديالك غادي يتفاعل كما قلنا غتمشي للخانه ديال يا اما الواتساب يا اما تيليجرام. انا دابا غادي نبدا بتيليجرام، غنصيفط الدعم ديالهم. المهم كتب لهم اي حاجة، copie غير هادشي اللي كتبت انايا وصيفطو ليهم، وصيفط لهم الصورة ديال ال screenshot ديال ال profil ديالك اللي درت في الاول، وكذلك الصورة اولا ال screenshot ديال المحفظة ماشي من داخل المحفظة. فاش درنا اضافه للمحفظه من خلال الموقع ديك الساعة خدينا screenshot وراه هو هذا اللي غادي تصيفط ليهم صافي. هادشي هذا ما كان. دابا غادي ندوز ثاني الشرح بالاضافة ديال المحفظة، الشرح بالاضافة ديال المحفظة عن طريق الواتساب. المهم كتصيفط لي المحفظة عن طريق الواتساب، المهم كتصيفط لي screenshot ديك الساعة خدينا screenshot وراه هو هذا اللي غادي تصيفط ليهم صافي. هادشي هذا ما كان. دابا غادي ندوز ثاني الشرح بالاضافة ديال المحفظة عن طريق الواتساب. المهم كتصيفط لي screenshot، وهنا بطبيعة الحال غنشرح لك الخطوات كاملين. المهم غيقول لك داكشي ديال الشحن وما الى ذلك، ولا ما بغيتش تشحن خاصك دير دعوه 30 واحد، داكشي اللي قلنا كامل في الاول. في البداية ديال هذا الموقع هذا كان ضروري انك تصيفط لهم السكرينات عاد كيعطيوك ديك 60 USDT. دابا كنظن مباشرة بعد ما كدير المحفظة راه كيعطيوها لك، ولكن كيبقى ضروري واجباري انك تواصل مع الدعم وتصيفط لهم ال ID ديالك، وحتى لو وقع لك شي مشكل تكون déjà عندك النمرة ديالهم تواصل معاهم. المهم بعض المرات راه ما كيكونوش بالليل، بداية من 12 ولا بداية من 8 او لا 9 ديال الليل، بعض المرات راه ما تيكونوش، ولكن بالنهار راه ديما كيكونوا اونلاين. وهادو هما الخطوات اللي قلت لك راه شرحهم لي هنايا. يا اما انت دير الشحن، يا اما شي واحد كتقدم انت دعوه او كيدير الشحن، يا اما كتقدم دعوه 30 شخص من المستوى الاول ديالك. وهذه هي 60 دولار اللي كيعطيك. ولكن باش انك تفعل الحساب وتفتح لك خانه ديال السحب راه كما قلنا ضروري انك دير ديك 30 دعوه 30 واحد، هذا باش تفادى داك الايداع وداك التخربيق كامل. وداك الرصيد اللي غيتزاد عندك راه ولا تلقى تما الفوق اللي معلم لي بالاخضر، تما غتبقى تلقى الرصيد ديالك اللي كتربحو. المهم في ظرف 3 ايام غتقدر تربح كما قلنا 5 دولار وتسحبها مباشرة للمحفظه اللي انت ربطتها مع الموقع، غير باش شي واحد ما يضيعش الجهد ديالو والتعب ديالو على والو. وغادي تخدم على اي حالات، وكما قلنا راه اجباري انك تخدم على اي حالات في هذا الموقع هذا. اي واحد غيتسجل عندك ضروري تعطيه الشرح الكامل ديال الموقع، لانه يربط المحفظة راه هذه حاجة ضرورية. ثاني حاجة انه ياخذ screenshot ويصيفطو للدعم. الناس اللي ما عندهم يجيبوا احالات ما عليكم الا انكم توجهوا الفيسبوك الجروبات اللي متعلقين بالربح من الانترنت، وحاولوا ديروا شي شرح مبسط للموقع. الفكرة نبغي اي واحد يديرها في بالو، حاليا الموقع راه صادق وكيدفع، ولكن شحال المدة اللي يبقى صادق فيها الله اعلم، العلم لله. انا ما كنعلمش الغيب. المهم في هذه اللحظة هذه كما وريتكم اثبات السحب تاريخ 1 في شهر 2، يعني ماشي شي مده اللي بعيده، واللي مريح الله 2 في شهر 2. المهم كان هذا هو الشرح الكامل ديال هذا.